في 2019 انا نقولها ونعاودها قبل 12 قبل وصول الرئيس تبون صارت مجزره كسروا صناعه العصابه ما يسمى بالعصابه في 2019 في تلك المرحله سميها مرحله انتقاليه سميها كما تحبي كسروا بعض المشاريع الرائده اللي كانت راح تنجح. تكلمت في هذا البرنامج اللي كان عنده تسميه تاع راس المال المقبل. انت المشروع الوحيد اللي كان سانسير كان مخلص ومبني على مقاربه علميه هو مشروع كيا في الجزائر. مشروع كيا في باتنا عنده اللي تكلم عليها سي شيباني لاسومبلاج تاع الحديد اللي ينحي لك 20% من يعني في الادماج تاع السياره وغالي التكاليف نتاعو. عنده جاب الامور اللي يخدم لاسومبلاج. ثاني حاجه خذا معاه 240 شاب جامعيين كاع داهم الى كوريا الجنوبيه داروا التكوين لمده اكثر من 6 اشهر. كل واحد جاب له التمويل نتاعو، هذا يخدم الروتروفيزور، هذا يخدم لاجونت، هذا يخدم لو كاردون، يعني كل ما هو مهم في السياره. تكلم السي حسين الان اكثر لازم لك 3600 ولا شحال، لازم لك 3600 المصنع. الان هذا انطلق ب 240 باش يحقق 45% من الادماج. 240 مؤسسه صغيره بالتمويل تاعو بكلش. بقات لا موتوريزاسيون، هذا هو في العقد مع لي كوريا، لا موتوريزاسيون يعطيها لك لا ميزون كيا، ولكن كل ما هو من لواحق ومن من قطع الغيار كلها صنعت في الجزائر وبأيادي جزائريه وإدماج جزائري. المشروع راح في كيد الزيت كما يقولوا، ولي روبو دو 4 جينيراسيون اكثر من 34 حاويه، وقلناها في هذا البرنامج مرميه في ميناء سكيكدا، كلاها الغبار خلاص راحت كما يقول الاخر. هذا تعتبر جريمه في حق الاقتصاد الوطني. كنا رايحين نخرجوا في الفاتح نوفمبر 2019 سياره بيكانتو تتباع ب 80 مليون.